كان تحسها معناها تحلت الدنيا والقهاوي محلولة والحركة موجودة. في الصباح نقوم 5 متاع العشية. فما تلقى بال50 السراول 60، فما برشا اسوام، تلقى برشا اسوام. بعد اقل فترة هكا يعمل تعمل دوره في المدينة. ماماتك ناوية تشري لها ان شاء الله؟ ان شاء الله، علاش لا؟ تشري لها هي عاد شنو باش تختار. جينا ندوروا لهنا باش ناخذوا حوايج العيد هكا، عملنا دوره. الحق ما فما حتى شيء، مازلنا كدخلنا احنا. شنو باش تشري حوايج العيد سنة ان شاء الله؟ بالطبيعة ان شاء الله. شنو مخمه هكا باش تشري؟ والله مازلت ما عنديش حاجة في مخي، تو مازلنا كدخلنا déjà احنا. الاسوام كيفاش زعما اليوم؟ فما تلقى بال50 السراول 60، فما برشا اسوام، تلقى برشا اسوام. انت تحبذ اليوم تشري من السوق خير ما تشري من البوتيك؟ بالطبيعة تشري حاجة من السوق وحاجه معناها مستانسين بها ديما، حاجة باهيه. يعني ديما تهبط الاسواق؟ بالطبيعة bien sûr كل عام. انت وماماتك هبطوا ال famille؟ انا وما واختي. يا ربي يفضلهم لك. شنو الاجواء الرمضانية السنة كيفاش عامله معاك؟ والله كي كما كل رمضان عادي. ساسة تخرج ولا لا؟ اي بالطبيعة، واحد بعد اقل فترة هكا يعمل تعمل دوره في المدينة. اي مليانة السنة، ما لاحظتش اليوم مليانة برشا اكثر من العادة؟ اي برشا عباد، برشا عباد تدور تخرج، ما يتنحات كي الكوفيد وارتحنا منها وكل عباد تخرج وتدور تتفرج شوي. قولي ساعة تقرا ولا تخدم؟ نخدم. شو تخدم ربي يعينك؟ في الكرام هوني، مش بعيدة برشا. مش بعيدة، معناها بعد الخدمة تشق فترك تعمل تشق فترة ويعمل دوره يتفرهد شوية. مشيت للمدينة وعجبوك الاجواء؟ اي برشا حاجات محليهم والله. قول لي ساعة سناء حوايج العيد. والله ما عنديش programme في مخي، ما عنديش، مازلت كدخلنا déjà احنا. شنو باش تشري لبسه تقعد في الدار ولا باش تخرج بها؟ لا نشتري ماماتي انا كل عام. ربي يفضلهم لك. عايشك، عايش اختي. وماماتك ناوية تشري لها ان شاء الله؟ ان شاء الله، علاش لا؟ تشري لها هي عاد شنو باش تختار. فلوس ولا فلوس؟ لا لا الحق فلوسها هي. فلوسها هي، ماكش تشري لها حتى شيء؟ لا لا. ان شاء الله ربي يسهل لك. عايشك اختي، عايشك. نشوفوا البوتيكات العيد. اي من توا للعيد؟ هكا والدار حبوا يهبطوا هبطنا معاهم. باقي تعيد معناها؟ صغرونا بالطبيعة كل عام. كل عام. كل عام. وقتاش ناوية ترتاح عائلتك شوي؟ والله هما يحبوا ياخذوا لي، مانيش انا بالصفة عليهم راه. دلولة في الدار. اي. ايش رايك في رمضان السنة؟ والله نحس فيه حركة برشا، معناها مش كيما العوام اللي فاتوا كيما الكوفيد والكل سكرت البلاد والكل. سنة تحسها معناها تحلت الدنيا والقهاوي محلولة والحركة موجودة. تنجم تهبط الدور وين تنجم تمشي، تنجم تتفرهد. خرجت انت وصاحبتك؟ هبطت انا والدار، هما قعدوا غاديكا وانا وصاحبتي ماشيين ندوروا. وديما تخرج في الليل؟ اي بالطبيعة حاجة اكيد. وفي الصباح؟ لا في الصباح نقوم 5 متاع العشية. فماش قرايه؟ لا ما نمشيش. ما تمشيش تقرا خاطر رمضان؟ اي خاطر رمضان. بعد رمضان ان شاء الله نرجع نقرا. معناها تعدي نهارك في النوم؟ نرقد الصباح ونقوم 10 اقل فترة. ترقد الصباح وانا تسهر؟ تسهر تعمل؟ والله تيك توك، يوتيوب، كل مرة حاجة. تحكيش مع شكون؟ لا ما عندي حد. ما عندك حد؟ انت مزيانه الساعة. عايشك انت احلى.